يسعد اوقاتكم اصدقائي، ان شاء الله تكونوا بخير مثل ما تعودنا مع بعض. كل فترة بعد هالانقطاع قلنا راح ننزل اغنية جديدة. اغنيتنا اليوم هي اغنية Bella Ciao، يلا نشوفها مع بعض. مثل ما انتم شايفين هذا هو السلم الموسيقي، بس اليوم في عندنا تغيير كتير صغير. التيل النصاني فاضي، لما ندقه راح نبلش فيه سول، بعدها يجي لا، بعدها راح يجي سي، هاي سي وهاي سي، هاي كمان سي، هاي سي بيمول، نصف بيمول، سي دييز. تمام، هلا راح نكمل سول لا سي دو ري مي فا سول، ايابا كمان سول فا مي ري دو سي لا سول. طبعا هاي على مقام نهاوند. الأغنية على الشكل الآتي: سول لا سي دو لا، سول لا سي دو لا، سول لا سي دو لا سي دو لا لا مي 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 ري مي فا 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 مي ري فا مي مي ري دو سي مي دو سي لا. طبعا أصدقائي هاي كمان نوتة الغنية كتابيا مشان تقدروا تحفظوها كمان، وإذا في أي استفسار أو شرح تقدروا تتواصلوا معي أو تكتبوا لي بالتعليقات، وراح نكون معاكم إن شاء الله. في أمان الله.